هلا بالشباب، شلونهم؟ شلون نسوي plus؟ اول شي تدخل هذا الموقع ال NDX، الرابط بالوصف، وتكتب بالبحث سوني login spam، PayPal spam login، تطلع قبل تدخل على اول اخر لكم رابط بالوصف همين. تدخل بالبداية Yandex، لان منه راح تسوي، بدل تقدر تعوف Yandex وتسوي Gmail، بس Yandex اسهل. تروح على login، create account، تدوس عليها، تكتب هنا ال first name اي شي، last name اي شي، وهنا تخلي ال enter log، تخلي الايميل اللي تريده يصير، تكتب اي شي همين بس يكون يصير عليه صح. بدون ما تخلي at Yandex هو راح يخليك اياها. هنا تكتب الرمز اي شي، ترجع تكتب الرمز، هنا تقول له I don't have mobile حتى ما يسوي بدون رقم. هنا تكتب اي شي، وتكتب هنا اللي كاتب لك اياها، تكتب هنا راح يعطيك كلمتين، تكتب كلمة ومسافة والكلمة الثانية، يعني مو لزق بين الكلمتين. وراها ادوس enter يصير الحساب حال حال Gmail، بس شنو اسهل هذا، مو كل ساعة مسوي Gmail، Gmail شوي اصعب، واذا تسوي هواي يطلب رقم، فهذا الحساب اسهل مثل الحساب الوهمي، حتى توصل لك هاي رسالة تأكيد مال سوني مال Play. هذا الايميل تاخذه تسوي copy، تروح ال PayPal حتى نسوي حساب بهذا الايميل بال PayPal، سوي create، انشاء حساب، تخلي الخانة على اول وحدة الاشارة، وتدوس على continue. يمكن اول وحدة تخلي الايميل اللي مال Yandex سويناه، نسخناه، نسوي copy paste، هنا تخلي اي شي، نعم اي شي، هنا تكتب الرمز تسويه، ترجع تكتبه جوا. طبعا لازم يطلعك هذا العلم مال اسبانيا، تدوس على الزرقاء. هنا انا راح يدخلك على هاي اول وحدة عوف اسبان، ثاني وحدة هاي ال number رقم الموبايل بدايته 05 او 06، وسويه من 10 مراتب، 10 ارقام مثل هذا سويته انا، بس غيره بالارقام. هنا تكتب اي شي، ثاني خان لا تخليه يختار لك، انت اكتب من كيفك، امسح اكتب اي شي، لا تختار من ذني، انت من كيفك اكتب اي شي. هنا اكتب اي شي، postal code اكتب 1 2 3 4 5، واليمها مدريد، هنا أنا تختار مدريد همين. هنا تكتب المواليد 01/01/1999، هنا تخلي الصح، تنزل جوا وترجع تخلي الصح هنا، وتدوس على الزرقاء. حساب ال PayPal كمل. بعد تروح على كلمة PayPal هاي الفوق تدوس عليها، هاي يطلع لك ايش. هسه كمل حساب ال PayPal. وين تروح؟ تروح للسوني، تروح على create account، تروح على start هاي الزرقاء. هسه هنا تخلي الايميل مال Yandex سويناه، سوي paste، وتخلي هنا الرمز، دوس الزرقاء هاي، تنتظر شوية. هاي الدولة اول وحدة تسويها اسبانيا اللي هي اسبان، دوس عليها وتنتظر شوية. راح تطلع لك الشهر، السنة واليوم. السنة خليها اي شي، جو 2000، الشهر اي شي، اليوم اي شي. هنا يطلع لك، دوس كله قبل، دوس على الزرقاء، ننزل دوس على الزرقاء. نزل جوا، دوس reward وما ادري اسمها، دوس على هاي الزرقاء، تروح على الياندكس، الايميل سويناه، ت refresh، تنتظر شوية، راح تجيك رسالة مال تأكيد مال الحساب مال بلاي. دوس على هاي اول وحدة، favorite شنو، دوس على هاي الزرقاء، رسالة التأكيد مال الحساب، هيجي تأكد الحساب. هسه تروح وين؟ تطلع من الهاي، ترجع السوني، تدوس favorite، هي favorite. هسه تنزل جوا، تروح على المربع، تدوس عليه، ترجع تدوس عليه، فتح على حساب السوني. هسه تروح على هاي مال ربط، تدوس عليها، ترجع تدوس على المربع. هسه تنزل جوا، تروح على هاي باي بال، تدوس عليها حتى تربط الباي بال بالسوني. تنتظر شوية، هسه تروح على هاي الزرقاء. هسه كمل حساب الباي بال ربط بالبلاي. هسه تروح تسجل بالبلاي، راح يطلب منك المدينة والهاي، تكتب لنا بالصور المعلومات. تروح على ال store، هسه تكتب بالبحث بلس، اول وحدة بلس 14 يوم، دوس عليها، دوس اشتراك، مواصلة الى الدفع، مواصلة الى الدفع، دفع، طلب الدفع، اشتراك بلاي ستيشن بلس. طلع لك هاي الصفرة، معناته انت مشترك بلس. تروح تفعل الجهاز الرئيسي في مال الله. هسه بي اس ناو هم نفس السالفة، تكتب بلاي ناو وبي اس ناو، تنتظر شوية، هاي يطلع لك 7 ايام، دوس عليها، اشتراك، مواصلة ودفع، نفس السالفة. هسه شلون تلغي رابط الحساب مال باي بال من البلاي حتى ترجع تربطه بغير حساب؟ تروح على هاي الخانة، ترجع تدوس على هاي، تدوس على اليميتر ما شو اسمها، تروح على هاي سي اس اي. المهم هنا هسه اللغى الرابط، تقدر تربطه بغير حساب بلاي وتصير بلس بدون ما تسوي حساب باي بال ثاني. وفي مال الله.